وقر الحل الجماعي فيما يتعلق برئاسة البرلمان ولائحة سحب الثقة. شنو هي أخبارها اللائحة حسب المتوفر عندك سي حسونة؟ شوف، البرلمان هناك اتفاق بين مجموعة من النواب ومجموعة من الكتل على الانطلاق في تجميع الإمضاءات الخاصة بسحب الثقة من رئيس المجلس. أعتقد رئيس المجلس يبدو أنه لم يتعظ من سحب الثقة اللي صار في جويلية الماضي. معناها بالعكس هو التعظ معناها وفشلت لائحة سحب الثقة. هو زادت قوة معناها سي حسونة بعد الفشل اللائحة. هو هذا هو. احنا علاش المرة هذه بدلنا المنهجية في التعامل؟ مسألة التعظ، نحكي لك التعظ من اللائحة اللي صارت ومن أسبابها. وأعتقد أنه تحب أن نسوقوا أنه هو ربح. أنا نأكد لك اللي هو كان خاسر، لأنه إنسان من 123 صوت حظى بهم وقت اللي طلع لرئاسة البرلمان في جويلية 2020 العدد الأصوات اللي كان عنده بعدد أقصى لا يتجاوز 85 نائب، وبالتالي هي هزيمة حتى على مستوى الأغلبية اللي كانت مساندته بطريقة وبقراءة عكسية. ولكن كنا ننتظر أن يكون هناك تغيير على مستوى التصرف والتسيير دواليب البرلمان، خاصة في مرحلة الخلافات. اليوم الخلافات طاغية داخل المجلس، والخلافات تحتاج إلى شخص يغلب المصلحة العامة على المصالح الذاتية، سواء كانت حزبية أو حتى مصلحة كتلته أو الكتلة الموالية والفرعية. نرجع للمنهجية سحسونة لو تسمح. هذا ما صارش. نرجع للمنهجية. المنهجية تقتضي منا أنه نلم ونجمع ال 109 باش الجلسة العامة نتاع سحب الثقة تكون عندها الضمانات الكافية باش تكون فما النتيجة، ولتفادي أنه يكون هناك سحب ثقة أو طلبات لسحب الثقة في الآخر النتيجة تكون مزيد تقوية رجل الغنوشي وتثبيته في مكانه. إذا كانت باش تكون هذه النتيجة ما فماش علاش نعملوا فيها، لكن أعتقد اليوم ما زالت فما إمكانية باش أنه الناس تقرأ مليح الوضعية داخل البرلمان. وأعتقد أنه هذا الحل ممكن جدا أنه نمشيو فيه ونفكروا ماليا في بديل لرجل الغنوشي يكون على رأس البرلمان ينجم يهدي شوية الأجواء. كتلة الإصلاح الوطني صحت على اللائحة هذه، العدد لحد الآن وين وصل؟ يعني كتلة الإصلاح ما غيرتش موقفها من 2020 لليوم، ما زالت ثابتة على نفس الموقف، وهي مع سحب الثقة من رئيس البرلمان. فما 100 إمضاء إلى حد الآن موجودين، إمضاءاتنا جاهزين حاضرين، وما زلنا ننتظر بقية الكتل وبقية النواب باش يحاولوا يجمعوا ونوصلوا الى العدد المطلوب. المشكله مش في كتله الاصلاح، كتله الاصلاح تقريبا اكثر الكتل اللي ماشيه في التوجه كل كتله تستنى في الاخرى. هذيك علاش سالتك سي حسونة، فما 100 ولا الى حد الان؟ احنا ماناش مرتبطين بغيرنا، احنا عندنا واجب وعندنا التزام واوفينا به. المشكل مش في كتله الاصلاح، المشكله فما كتل اخرى ما زالت ما كملتش الامضاءات نتاعها، ونعرفوا فما 8 كتل في مجلس نواب الشعب. إذا كانت نحي منهم كتلة ائتلاف الكرامة وكتلة النهضة الغير معنيين بهذه اللائحة، بقية الكتل كلها معنية أعتقد، وفما أغلبية لابد من توفرها. وإذا كانت توفرت الأغلبية وتم الاتفاق على البديل سيكون ذلك. معناتها ماناش المرة هذه ما يلزمناش نتعاملوا بمنطق شكون يركب على الحدث. الغاية والعبرة في النهاية هي بالنتيجة، وهذا هو التغيير في المنهجية. شكرا لك سي حسونة الناصفي.